التغذية أثناء انقطاع الطمث. سن اليأس هو الاسم الذي يطلق على الفترة التي تبدأ في الظهور عند النساء بين سن 45 إلى 55، عندما ينتهي نزيف الدورة الشهرية وفقدان الخصوبة. تعد عوامل مثل عادات الأكل والوضع الاجتماعي والاقتصادي للمرأة وتعاطي الكحول والسجائر من بين العوامل التي تؤثر على الفئة العمرية التي تدخل فيها المرأة سن اليأس. يطلق على انقطاع الطمث الذي يحدث قبل سن 45 انقطاع الطمث المبكر، ويجب فحصه من قبل الطبيب. إن النقص أو الاختفاء التام للهرمونات الأنثوية التي تفرز من المبيض أثناء انقطاع الطمث يجلب معه عدد من المشاكل والتغيرات في العظام والجلد والقلب والأوعية الدموية. أشياء مثل هشاشة العظام وتصلب الشرايين والتعرق والنسيان وخفقان القلب والأرق والاكتئاب والقلق والتهيج هي مؤشرات دخول فترة انقطاع الطمث. يمكن منع بعض هذه المشاكل عن طريق تحسين عادات الأكل أثناء انقطاع الطمث. التغييرات في الجسم أثناء انقطاع الطمث. بشكل عام، بعد سن 40 يحدث نزيف حيض غير منتظم عند النساء بسبب انخفاض التبويض. تحدث الهبات الساخنة المتقطعة والتعرق والتغيرات النفسية. على الرغم من أن كمية السعرات الحرارية المستهلكة خلال فترة انقطاع الطمث لا تتغير بشكل عام، فإن الدهون الموضعية تبدأ حول البطن والخصر. هذا الوضع يؤثر على النساء نفسيا بشكل سيء. لمنع ذلك، من المهم جدا الاستمرار في تناول الطعام بانتظام. خلال هذه الفترة تحدث بعض التغيرات في جلد النساء. يترهل الجلد ويحدث مظهر شفاف، وتصبح الأوردة أكثر بروزا. بينما يبدأ الجلد في الكدمات بسرعة كبيرة، تبدأ الجروح في أخذ وقت أطول للشفاء. من الممكن منع هذه المشاكل عن طريق تغيير وتحسين عادات الأكل أثناء انقطاع الطمث. ارتشاف العظام مشكلة صحية أخرى تبدأ بانقطاع الطمث، وهو ناتج عن انخفاض كثافة العظام وزيادة هشاشة العظام. إنه مرض يصعب ملاحظته ويتطور بصمت حتى تحدث الكسور الأولى، بينما يتقدم تكوين العظام وإصلاحها بسرعة حتى سن 30. يبدأ تدمير العظام في فترة انقطاع الطمث. من أجل حماية العظام ومنع الضرر المحتمل، يوصى بتناول الطعام بانتظام وممارسة تمارين تقوية العظام. بسبب انخفاض هرمون الاستروجين، يختفي أيضا التأثير الوقائي لهذا الهرمون. هذا الوضع يزيد من خطر الإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية لدى النساء بنسبة 6%. يسبب ارتفاع نسبة الكوليسترول والدهون الثلاثية في الدم تصلب الشرايين، ويزيد من خطر الإصابة بالنوبات القلبية. من الجوانب الجيدة نسبيا لانقطاع الطمث أنه يقلل من حاجة الجسم للحديد. أهمية التغذية أثناء انقطاع الطمث. التغذية أثناء انقطاع الطمث أهمية. ممارسة الرياضة الصحيحة والتغذية الكافية والمتوازنة فعالة للغاية في الحد من أعراض سن اليأس وإبطاء تقدم سن اليأس. بينما تزداد جودة الحياة باتباع نظام غذائي متوازن وفعال، فإن التمتع بالصحة يقلل من الآثار المزعجة لفترة انقطاع الطمث. يعتبر استهلاك اللحوم الحمراء من بين الأشياء التي يجب مراعاتها في التغذية من أجل الحماية من أمراض القلب والأوعية الدموية ومنع زيادة الوزن بسبب انقطاع الطمث. من الضروري الانتباه إلى حقيقة أن اللحوم الحمراء المستهلكة قليلة الدهن. يوصى أكثر بالتبديل من اللحوم الحمراء إلى اللحوم البيضاء، الدجاج ولديك الرومي والأسماك. اللحوم المصنعة ومنتجات اللحوم مثل النقانق والسلام والنقانق. يجب تجنب المنتجات الدهنية مثل الكريمة والقشدة والشوكولاته. يوصى بأن يتم طهي الأطباق واستهلاكها على شكل شوي أو غليان وليس قلي. يجب تجنب الدهون والدهون الحيوانية مثل السمن والزبدة. فقدان العظام أثناء انقطاع الطمث.
بما أن خطر الإصابة بهشاشة العظام وهشاشة العظام يزدادان أثناء انقطاع الطمث، يجب زيادة استهلاك الكالسيوم للوقاية من هشاشة العظام. في الواقع، سيكون من المفيد للنساء من جميع الفئات العمرية، ليس فقط أثناء انقطاع الطمث، الحفاظ على استهلاكهن للكالسيوم مرتفعا من أجل الاستعداد لانقطاع الطمث. أفضل مصدر مباشر لتلبية متطلبات الكالسيوم هو الحليب ومنتجات الألبان. تساعد زيادة استهلاك الحليب واللبن والجبن على تعويض الكالسيوم المفقود أثناء انقطاع الطمث. بصرف النظر عن الحليب ومنتجات الألبان، فإن الخضروات مثل السبانخ ذات الأوراق الخضراء والجرجير والخرشوف غنية أيضا بالكالسيوم. يساعد استهلاك البقوليات والدبس المجفف أيضا على تلبية الحاجة إلى الكالسيوم. لا ينصح بالوجبات الغذائية الغنية بالبروتينات لأنها ستؤدي إلى إفراز الكالسيوم من الجسم عن طريق البول. أمراض القلب والأوعية الدموية أثناء انقطاع الطمث. للوقاية من أمراض القلب والأوعية الدموية، فإن أول شيء يجب القيام به من حيث التغذية أثناء انقطاع الطمث هو اتباع نظام غذائي منخفض في إجمالي الدهون والدهون المشبعة والكوليسترول. في حين أنه يوصى بتناول الكثير من منتجات الحبوب والخضروات والفواكه، فمن المستحسن تقليل الملح من أجل الحفاظ على ضغط الدم تحت السيطرة. أوميغا 3 وأوميغا 6 تحافظ على أغشية الخلايا شابة وصحية. المكسرات والخضروات ذات الأوراق الخضراء الداكنة والأسماك الزيتية هي أطعمة غنية بأوميغا 3 وأوميغا 6. تساعد الأطعمة مثل بذور الكتان والعدس والسمسم والبندق والجوز والسبانخ والبروكلي والموز والكيوي في حل مشاكل مثل التعرق الليلي والهبات الساخنة وانخفاض الرغبة الجنسية والأرق أثناء انقطاع الطمث. يساعد تناول الأطعمة الليفية أيضا في تخفيف أعراض انقطاع الطمث. تجنب السكريات المصنعة أمر مهم من حيث التغذية أثناء انقطاع الطمث. نظرا لأن الحاجة إلى فيتامين د ستزداد أثناء انقطاع الطمث، يجب أيضا تلبية هذه الحاجة. يمكنك الاستفادة من الآثار المفيدة لأشعة الشمس من خلال أخذ حمام شمسي ظهرا في الشتاء وفي الصباح أو في المساء في الصيف، ويمكن تلبية احتياجاتك اليومية من فيتامين د. في حالة التدخين، يوصى بالإقلاع عن التدخين، فالتدخين يزيد من مستوى الكورتيزون في الدم ويقلل من مستوى فيتامين ج مدن في الدم. يتسبب في انخفاض هرمون الاستروجين. ينصح أيضا النساء في سن اليأس بتقليل استهلاكهن للكحول أو التوقف تماما. يدمر الكحول خلايا العظام ويضعف امتصاص الكالسيوم. نظرا لأن استهلاك الكافيين سيقلل أيضا من امتصاص الكالسيوم، فمن المستحسن تقليل استهلاك المشروبات مثل القهوة والشاي، أو تناول أنواع خالية من الكافيين من هذه المشروبات إذا كان سيتم استهلاكها. ممارسة الرياضة أثناء انقطاع الطمث. تغذية المرأة أثناء انقطاع الطمث بصرف النظر عن تحسين عاداتهم، فإن ممارسة الرياضة هي أيضا من بين الاقتراحات المقدمة. ممارسة الرياضة مفيدة جدا للحفاظ على وزن الجسم والوقاية من أمراض القلب والأوعية الدموية. الجري أو المشي لمدة نصف ساعة يوميا وممارسة تمارين الوزن البسيطة والقيام بحركات تقوية العضلات ستقلل من خطر الإصابة بهذه الأمراض وتخفف من أعراض سن اليأس. تزيد الأنشطة البدنية من كتلة العظام عندما تكون صغيرا وتمنع فقدان العظام عند التقدم في السن. يساعدك القيام بهذه التمارين في الهواء الطلق في نفس الوقت على تناول فيتامين د عن طريق جعلك تستفيد من أشعة الشمس. ومع ذلك، لا ينبغي المبالغة في هذا أثناء ممارسة الرياضة. يمكن للجسم الاستفادة من هرمون الاستروجين الذي لم يعد بإمكانه إطلاقه من الأنسجة الدهنية. لذلك، يجب ألا يقل مؤشر كتلة الجسم عن 25. لهذا، يجب تجنب المبالغة في التمرين. مادة أخرى يجب تجنبها أثناء انقطاع الطمث هي الإجهاد.
من الممكن منع مشاكل النوم التي تحدث في الليل عن طريق تجنب الإجهاد أثناء النهار. السبب الرئيسي لانقطاع الطمث هو انخفاض هرمون الاستروجين المنتج في الجسم. لهذا السبب يشمل العلاج الأساسي لانقطاع الطمث مكملات هرمون الاستروجين. قد يخفف العلاج بهرمون الأستروجين الأعراض، لكن يجب اتخاذ هذا القرار تحت إشراف الطبيب وبنصيحة الطبيب. يمكن استخدام علاج انقطاع الطمث ليس فقط لأعراض سن اليأس، ولكن أيضا لعلاج الأمراض الأخرى التي تسببها انقطاع الطمث. لهذا، يجب أن تستمر الفحوصات الطبية المنتظمة. تساعد التغييرات التي ستجعل حياتك أكثر صحة، مثل تحسين عادات الأكل أثناء انقطاع الطمث، واكتساب العادات الرياضية أو الحفاظ عليها، والإقلاع عن التدخين والكحول، على التغلب على أعراض انقطاع الطمث بشكل أكثر سلاسة وتقليل خطر الإصابة بالأمراض الأخرى التي تسببها انقطاع الطمث. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد.